على الموجة سوا صوت لبنان كلينيك اليوم. صحتك بصحنك مثل كل تنين. هلأ حجزينا نحن لاختصاصية التغذية ساندرا اسبر. قد ما ساندرا عندها معلومات وقد ما نحن حابين نحصل على المزيد من هالمعلومات. الكل بونجور ساندرا. أول شيء الكل بهاجس النحافة، ولكن أوقات بنحس إنه إلى جانب بناخد النتيجة أو ما بناخد شو ما كان النتيجة النهائية، بس أوقات كتير بيصير في مشاكل بالجهاز الهضمي. بيقولوا أنا من بعد ما عملت دايت صار عندي حرقة، صار عندي وجع معدة، صار عندي فقدان، ايه صار عندي كتام، امساك. ايه لما بتكون عشوائية الدايت أكيد. شو المخاطر؟ وهل ممكن نحن دايت تكون مع اختصاصية تغذية ومع هيدا يكون في مشاكل تنتج عنها؟ ممكن. هلا الرجيمات العشوائية معروف خطورتها على الصحة لما ما بتكون مدروسة، ولما الواحد بياخد أقل من ما هو بحاجة مينيموم بالنهار من سعرات حرارية ليؤدي نعم. جسمه الوظائف يلي هي مثل الوظائف التنفس، مثل التنفس، مثل أنه قلبه يدق مزبوط، حركة الدورة الدموية تكون مزبوطة، الأعضاء تكون عم تشتغل مثل الكلاوي، مثل الكبد، هيدي الأمور. لما منكون عم ناخد نحن تحت السعرات الحرارية من ما نحن بحاجة، منكون عم نعرض جسمنا لكتير مخاطر. واحدة منها أنه يكون عم بيأدي وظائفه الحيوية تبع كل يوم بطريقة مزبوطة. بالتالي هون طبيعي أنه الرجيم هذا أكيد عشوائي، منه مدروس أبداً، ما فيه حاجتنا الغذائية نعم. اللي لازم نكون عم نحصل عليها يومية، ونكون عم نعرض حالنا لخطر كتير كبير. طيب ساندرا، الناس أوقات هيك بيسمعوا بيتحمسوا بيقولوا بس الجمعة أنا بدي أمشي هيك بشيل 2-3 كيلو وبرجع بعدين بنتظم. هل حتى لو جمعة ممكن تعمل مشاكل صحية؟ ممكن، حسب قديه هو قاسي الرجيم يلي عم يستعملوه. يعني هلا صار في كتير رجيمات عشوائيه، بسمع بيقولوا لي رجيم المي ورجيم اللبن مع التمر ورجيم السوب بس، اي حسب قديه قاسي الدايت. بجمعه ممكن يصير في مضاعفات صحيه، خاصه اذا جسمنا عنده قبول لهيك مشاكل، وحسب الوراثة كمان. إذا عنا استعداد أكيد ممكن تبين طبعا. يخزل عين جمعة يعني عم نحكي 7 أيام أنت ما عم بتغذي جسمك مزبوط. يعني على 7 أيام ما عم بيأدي وظائفه مزبوطة. في ناس بتغيب عن الوعي من وراء أنه جمعة دايت سوبر قاسي، ما بيسوى أبدا. عطول بليز لكل اللي عندهم مناسبات. في منهم بيجوا لعندي على الكلينيك او لعند حيالله حدا، بيجوا بيقولوا لهم عندي بعد جمعتين عرس، اذا فيك تعطيني هلا ريجيم كتير قاسي نزليني وبعدين بنرجع بنرجلش. اجمالا اذا الدايتيشن عبالها تشتغل بضمير بترفض هذا الموضوع، بتقول له لا، انا بنزل على مهل بطريقه صحيه بطريقه مزبوطه، واللي عن جد عباله عنده مناسبه يبلش قبل بوقت، مش ينطر لاخر تكه لحتى يبلش يخسر وزنه، لانه مسؤوليه بالنهايه. لو انه دايتيشن، يمكن العالم بفكروا انه دايتيشن يمكن منه شيء مهدد للحياه، بس مبلا اذا حدا عم ياخد ادويه، اذا حدا عنده مشاكل صحيه، مبلا الاكل هو مهدد للحياه، لانه هو الباز، هو طب انتم البنزين تبعك. يعني بتهتموا تعرفوا الواحد شو عنده مشاكل صحيه حتى لو مسيطر عليها؟ يعني عنده ضغط مثلا، عنده كذا، بتبنوا الحمية الغذائية المنحفة على أساس المشكلة الصحية اللي عنده إياها. كل مين ما كان يكون، إن كان مريض أو زبون عادي ما عنده مشاكل صحية، بأول جلسة وحتى بالمتابعات الأخصائي التغذية لازم تسأله عن الأدوية اللي عم ياخدها، إذا تغير الأدوية اللي عم ياخدها، إذا عنده فحص دم قريب عامله لازم تطلع عليه أخصائي التغذية، إذا عنده مشاكل صحية كمان لازم يخبره عنها. حتى المشاكل النفسية ضروري يكون صريح مع أخصائية التغذية عنها، وإذا عم ياخد أدوية. المشاكل النفسية أولاً إلها علاقة كتير بالرجيم. في عندك عالم إذا بتعاني من اكتئاب مثلا مزمن، أو من حيالله مشكلة نفسية، هيدا الشيء بده يؤثر على شهيته وعلى كيف بيتفاعل مع الأكل، وشو معقول تكون شهيته إذا عالية أو واطية. هيدا أول شغلة. تاني شغلة الأدوية. أوقات في الأدوية بتتفاعل مع الأطعمة، بتعرف شو بدها تحط له. يعني
بدها تشوف كمان هل في مأكولات المشكله. بتساعد تحسن له مزاجه اكيد في كمان بتصيروا اكيد تركزوا عليها اكيد أكتر. اكيد. في سؤال على الواتساب 76 611 001 بدي اقول الواتساب فقط، يعني اللي عم بيتصلوا على رقم الواتساب ما فينا نجاوب على اتصالكم. فيكم تتصلوا على 76 611 003 أو 005، بينما الواتساب نفس الرقم 001 هو فقط للرسائل سواء كانت مكتوبة أو صوتية. ساندرا الرقم بيخلص 911. شو رأيك بالكيتو دايت لتنزيل 3 كيلو فقط؟ اوكي، الكيتو دايت هلا كتير مشهور وكتير عم ينعمل له دعايات. هو بيزيكلي اساسا معتمد على رجيم عالي البروتينات. لما انا بكون عم بتبع رجيم عالي البروتين وانا لاغيه مصدر النشويات من نظامي الغذائي، بساعد جسمي انه يعمل كيتون بوديز، شيء من هيك اسمه كيتو دايت، لانه جسمي بيصير يعمل شيء اسمه كيتون بوديز. هول الكيتون بوديز بيصير ياكل جسمي، ياكل الدهون. اوقات حتى في ناس اذا كان كتير قاسي الرجيم حتى بيخسروا كتله شوي عضليه. العضل كمان. مزبوط. هيدا يعني الكيتوجينيك دايت هو شغلته انه يصير ياكل حاله الجسم. على المدى الطويل مزعج ومؤذي هيدا الدايت. ليه؟ لانه على الهاي بروتين دايت او رجيم عالي بالبروتينات هيدا الشيء بيأثر على الكلاوي. اذا حدا عنده كوليسترول، امراض قلب، يعني انا مركزه على البروتين، يعني المصادر الحيوانية، يعني اللحمة الحمراء، دجاج، سمك، كترتهم هو اللي بده يعلى الكوليسترول. شيء طبيعي بده يعلى ال LDL. إذا حدا عنده ال LDL عالي، يعني اللي هو الكوليسترول مش منيح، تكون كمان عم عرض حالة لمشاكل تانية صحية لها علاقة بالقلب، لها علاقة بالشرايين. يعني أنا ضده هيدا كمان الرجيم. بفضل على طول نمشي برجيم صحي متوازن فيه من جميع فئات الأكل، ما أحرم حالي من ولا أي فئة، ويكون رجيم منتظم هيك بيمشي معي على طول، ويكون مفصل عقياسي، مش أخذته من رفيقتي. حتى لو هيدي المشكلة إنه أنا بروح لعند اختصاصية التغذية بوزع الدايت، تعطيني بوزع وبصور ويلا. هيدي كمان غلط. الشيء اللي بيزبط عليك مش ضروري انه يمشي على غيرك. دوامك يمكن دوام عملك غير دوام وقت الاكل تبعك غير. انت كيف بتحب تلقمشي بالنهار او امتين بتجوعي غير. جسمك على شو بيتقبل وشو ما بيتقبل. اكيد شو الاشياء اللي بتنصحك، شو الاشياء بتتحول لدهون، شو الاشياء يلي ما بيهضمها جسمك كمان غير عند بقيه العالم. فانا مع رجيم المتوازن، ومع انه الواحد يعمل انتولرنس تيست ويشوف شو هو يلي ما بيهضمه جسمه، ما بيتقبله، بيضايقه. في سؤال عن هذا الموضوع يعني لحسب للسؤال طالما انت فتي، انه بيقولوا لك الاسبوع الماضي انت حكيتي عن الفحص غير فحص الحساسية. يا ريت ترجعي تذكرينا. اوكي. في فحص الحساسيه، انا مش هيدا اللي حكيت عنه، انا حكيت عن فحص عدم تحمل الطعام او الانتوليرانس. الفرق بيناتهم انه الحساسيه هو لما بيكون جهازك المناعي عم يعطي رده فعل، هيدا الشيء بيؤدي لطفر جلدي، بفوتك على المستشفى، في بصير عنا ضيقه نفس، كل هيدي الامور. بينما الفحص عدم تحمل الطعام او الانتوليرانس هو لما نكون انا عم بكتشف شو الاشياء يلي ما بيهضمها جسمي، يلي هو جهاز الهضمي عم يعمل ردة الفعل. شو ردة الفعل؟ نفخة، قرحة، امساك، لعية نفس، رفلو، بنصح، الرجيم بيصير بطيء، ما بقى بضعف بسهولة، او ببقى عاملة رجيم ما بضعف. هيدي كلها عوارض الانتوليرانس. او بعبي مي، كل هيدي الامور، بالنفخ، بنام ما عندي بطن، بوع عندي بطن، هول هن عوارض لما انا بيكون عندي شيء على عدم تحمل الطعام او الانتوليرانس معينه. وهيدا باختبار، اكيد باختبار موجود بالعيادات عندي. منه فحص دم، هو كناية عن مكنه فيها 330 نوع اكل، فبتنعمل بلا فحص دم، جيناتيك، يعني أجوبتها ما بيتغيروا، وبيطلع الريزولتا دغري، يعني الأجوبة دغري. بيعملوا الفحص وبياخدوا ما في معه شكة إبرة، ما في شيء.
ديتيلد نتيجة كتير. دغري. ايه فيه كل فئات الاكل، شو معقول الواحد يخطر على باله من مرة خضار من عملتي لي حتى بهارات وكل ليه شيء. البهارات، كل انواع شيء الشاي داخل. حتى انواع الالكول. يعني في عالم بحكم شغلها مش بتنعزم على غدوات عشوات، مجبوره تاخد كاس، تصير تعرف اي نوع الكول بيهضموا جسمه بطريقه احسن بنحطه بالدايت. الناس يلي بتحب النشويات مش عارف اذا بتاكل قمح ولا شوفان ولا كورن ولا ايه ولا ايه شو نعم. نصير نعرف شو نحط لها، حتى انواع الدجاج. وهيدا بيأثر على نتيجة الدايت كمان، مش بس انه بيرتاح بتسرع الجسم. عملية الدايت، بصير يخسر وزن بطريقة أسرع، ببطل يعمل بلوكاج الجسم. لأنه في كتير عالم بتعاني من هالبلاتو المزعج. كتير بيجينا أسئلة ساندرا حول الموضوع، انه جسمي عامل بلوك صار له فترة. في كذا سبب لحتى الواحد يعمل بلوك. اول سبب واللي مشهور والمعروف كتير، لما انا بضعف وبنصح وبضعف، هيدي اليويو تبعنا. هي اول سبب لانا اعمل بلوكاج، لانه بخلق كذا بلاتو، شيء بنسميه بلاتو. هيدا البلاتو لما بيعلق وزني بمطرح معين. شغله تانية لاعمل بلوكاج هو لما انا بكون بعاني من وزن زايد وإلي كتير زمان مش نازله تحت هيدا الوزن، كمان هيدا سبب لاني اعمل بلاتو. نعم. لما ما بكون عارفه شو الانتوليرانس تبعي، هيدا سبب للبلاتو. في لانه في يكون شيء عم تاكليه كل يوم وبيكون صحي، مثلا مثل الحبش. اوقات بتلاقي العالم عندها الحبش معروف الدند، اول شيء بنفكر فيه نحطه بالدايت. نعم. بس في عالم بتتفاعل معه بطريقه سلبيه، لازم نشيله من الدايت بدل ما نخليه. رامي بعت لنا سؤال فويس بنسمعه. الخير. اهلا رامي من لندن. لندن. بحكي عن صحتي، عملت فحص دم مرتين، بيقول لي الكوليسترول شوي عالي، بس ما قال لي ما بدك دواء، قال لي بس غير اكلك. عم غير اكلي بس ما عارف شو بدي اكل، شو بديش اكله. هلا وقفت كل الاكل برا، ما حسمي اسامي المحلات، ولكن ما بعرف شو اللي بيسوى واللي ما بيسوى. مثلا زيت الزيتون في ناس بيقولوا منيح، في ناس بيقولوا لا. ما بعرف قصة زيت الزيتون كيف. بس الله يباركك باسم يسوع. شكرا رامي. رح اشرح له عن زيت الزيتون، بما انه هذا كان اهم شيء عنده، برجع بحكي عن بقيه الاشياء. زيت الزيتون معروف هو من الانواع الزيوت المفيده، بس مشكله زيت الزيتون انه بالنهايه هو من فئه الدهون. لما انا بكون عم باكل دهون زياده عن من ما انا بحق لي يوميا، من الطبيعي انه يزيد معدل الدهون بجسمي، وبالتالي يرجع يطلع الكوليسترول تبعي، حتى العاطل كمان، مش ضروري يطلع بس المنيح. هيدي أول شغلة بزيت الزيتون. تاني شغلة واللي ضروري كتير ننتبه لها كلنا، خاصة لكل الأمات أو الستات البيوت يلي عم يسمعونا أو يلي بيطبخوا، زيت الزيتون ما بيسوى يجي عليه نار، ما بيسوى حميه. على البارد بينضاف. على البارد بينضاف، لأنه زيت الزيتون بيحمى بسرعة كتير، ولما بيحمى بسرعة بيعمل أوكسيداسيون، وهيدي الأوكسيداسيون بتخليه يصير مضر للشرايين تبعي. بالنسبة لسؤاله عن الكوليسترول، في كتير أمور بتعلي الكوليسترول. إذا كان الرجيم كله تبعي مش مزبوط، لو كله صحي، هيدا بده يعلي الكوليسترول. مش بس بدي انتبه على دهون، بدي انتبه على كمية النشويات اللي عم بخدها، لأنه النشويات بالنهاية جسمي بيقراها ككربوهيدرات، يعني نشويات. النشويات بتتحول لسكر، وبالتالي إذا عم باخد سكر كتير شو بده يتحول؟ بده يتحول لكوليسترول. فبده ينتبه مش بس على الدهون، جميع انواع الدهون بغض النظر اذا هي جيده او سيئه. اكيد المقالي بدنا ننتبه على هول، القصبة الدجاج، كل شيء اورجن ميت بدنا هول بدنا ننتبه لهم، لانه ما فيهم دهون بس فيهم كوليسترول كتير. فما بتمنى اكون انه ساعدته قدر الامكان، بس بدنا نشوف وزنه. بس هو اذا بنشوف يعني اكلنا ساندرا التقليدي، اكل جدودنا هو كان أكل جيد، يعني أكل جيد وصحي ومتكامل. على فكرة من أذكى إذا بدنا نسمي الكومبينيشن بالطعام هي الأكل اللبناني. مثلا البازيلا والرز، عم ناخد الكربوهيدرات النشويات من الرز. البازيلا في بقلبها البروتين وبقلبها النشويات، بيكملوا بعضهم مع الخضار يلي بقلبها، إن كان بصل أو جزر أو حتى اللحوم، بيصير وجبة كاملة متكاملة. مزبوط. بس بدنا ننتبه أكيد للكمية وطريقة الطبخ طبعا. نعم. لينا بتقلك أنا من الأشخاص اللي بتاكل بس كله شغل البيت. إذا أنا شلت أبعد خبز الغداء، لأنه أنا باكل أبعى رغيف وسط كل وجبة، وببقى على ما
آكله. هل بضعف كيلو بالشهر؟ بدي انزل 7 كيلو تقريبا. إذا نقصت أبعة خبز. هلا مجرد ما تنقص قبعة خبز اذا عم تاكل بكميات مزبوطة اكيد هذا الشيء رح بيساعد، بس منه السبب الوحيد. يعني بدنا نشوف شو عم تتروق على المزبوط، شو عم تتغدى، شو عم تعشى، شو عم تلقمش بالنهار. هيدا كله بيأثر. بدنا نشوف الميتابوليزم تبعها قد ايه هي بتحرق يوميا لنقدر نقلها اذا بس لازم تشيل قبعة خبز او لازم تشيل اكثر بعد. اكثر من هيك. ايه. ليلى بتقلك بيقولوا حتى تفيد العقدة الصفراء لازم تتاخد مع بهار. ما عرفت كيف الطريقة ولا عن أي بهار كان نحكى. هلا مش انا اللي حكيت عن العقدة الصفراء، ما بعرف شو كان الموضوع. بس العقدة الصفراء هي مثل جميع انواع البهارات، بتنكه الطعام. كل انواع البهارات لها فوايد، بس مش كل عالم تتقبل البهارات مثل بعضها. والبهارات حتى ناخد فوائده بدنا نحكي عن كمية هائلة. فمش تركيزنا بده يكون بالغذاء على البهارات، بده يكون بغير مطرح. هي الاكثر لتنكه يعني فعلا. أكيد لا تنكه. رقم بيخلص 132. هل بذر الببغاء مضر للجسم يعني. خاص للأطفال، وهل هو حديد للجسم؟ هل بيضر خاصة بالنسبة للأطفال؟ هلا بدنا ننتبه قد ايه عمره الطفل تما يتشردق بالبذر. هيدي أول شغلة نشوف إذا قادر ياكلهم ولا لا. نعم. بعدين في منهم مقليين، في منهم لا، في منهم مع ملح، في بلا ملح. أكيد الأفضل نروح على الأشياء بكل المكسرات من ضمن البذر يكون يا ني يا مشوي بلا ملح. هيدي أول شغلة. ما بدنا ننسى إنه هن من فئة الدهون، يعني ما فينا نكتر منه. يعني عم نحكي كل ملعقة طعام من أي نوع بذر 45 سعرة حرارية من الدهون. ملعقة واحدة شي بيصدم. مع قشرون ولا بلا قشرون بلا قشرون. فالكمية منا كتير كبيرة. فايه بدنا ننتبه كيف نحطهم بنظامنا الغذائي. يعني ننتبه للولاد. بالأفضل ما نعودهم على هيدي المكسرات ويصير بحبوا البذورات ويحبوا على طول، انه طالما قاعدين عم ناكل شيء. لوبات جيدة ومفيدة فينا نعطيهم أكيد. اتصال. الو. نعم. بونجور. اهلا. غسان. اهلا غسان. بدي اسالها الاخصائيه. نعم. خبز الشوفان اقل في بروتين من الخبز العادي، هو بس يا ريت تعطينا هيك لمحه اياه الخضره اللي البروتين القليل فيها، لانه انا لازم يكون عندي حميه عن هذا الموضوع شوي. حميه كرمال شو؟ للكلاوي او للكلاوي؟ اوكي. بدك تنتبه على البوتاسيوم غسان، اهم شغله برجيم الكلاوي، وكمان على كميه البروتين. هلا بالنسبه للخبز ان كان شوفان او قمحه كامله او خبز ابيض، اجمالا كميه البروتينات كتير متشابهه بين بعضهم، لانه بعدنا عم نحكي من ضمن مشتقات القمح. ما في كتير فرق بالسعرات الحراريه والتركيبه بين القمح والشوفان. اللي بيفرق شوي هو كميه الالياف. بالنسبه لرجيم الكلاوي بده ينتبه اكيد على كميه البروتينات يلي بيتناولها، وهون بتجي الكميه بحسب قد ايه بيشتغلوا الكلاوي وقد ايه عم نغسل بالنهار، كم مره بالاسبوع عم نغسل، اذا في عم يخضع للدياليز او لا. اهم شغله ينتبه على البوتاسيوم. بده يبعد عن البطاطا. معروفه اللي عندهم مشاكل بالكلاوي بده يوقف البطاطا لان فيها بوتاسيوم جدا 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 عالي. بده يبتعد عن البندورة، عن الموز، عن الخضار الملونة غامقة، يعني عن البروكولي، عن البقدونس، عن الفليفلة. هيدول كل شيء لونه غامق. هيدي دغري من البديهة انه بده يوقفها. سبانخ مثلا، الركة، البقلة، هول كله بده يبتعد عنه ابتعاد تام. ابتعاد تام. رقم بيخلص 104. انا بشرب زنجبيل وحامض وبمشي ساعة كل يوم تقريبا. هل هالشي بيساعد على تنزيل الوزن؟ بتقول بشربهم بدون غلي، بحطهم مع المي. اوكي. لكل اللي عندهم مثل هيدا السؤال، لانه بعرف انه كتار، ان كان زنجبيل مع حامض ولا مي مع حامض، هول كلهم على الريق لانه بياخدون. خل مع المي، ما بعرف، جريب فروت بينزلوا عصير فيه، يلا جريب فروت لانه بيحرق الكالوريز بيقولوا. هيدي كلها معلومات خاطئه او مش مزبوطه. في عالم عندها انتوليرانس على الزنجبيل مثلا، في عالم ما بتهضم الجريب فروت. هول الاشياء موجوده بالتست كمان. في عالم ما بتتقبل حامض بكل بساطة. ما فينا
فينا نبني رجيم على شو بشرب على الريق. يعني بحس رجيم مبني على الأطعمة، ايه مبني على ترويقة غداية عشية على على نظام متكامل. أكيد. وأساسه يكون أنا عارف جسمي شو اللي بيعمل له بلوكاج، شو اللي بيخليني أضعف وشو اللي ما بيخليني. يعني اللي عم تعمله مزبوط المدام هو المشي لهلا، بس بدنا ننتبه على النظام. ناخد آخر اتصال. ألو. نعم بونجور. أول شيء من حظي أهلا. لو سمحتوا بدي رقم للدموزيل تحت الهواء، وبدي أسأل أنا فجأة انصحت 5 كيلو هيك، اجوني هيك من الله. قد ايه عمرك مدام؟ قد ايه عمرك؟ 50. اوكي. طلع انه عاملي كسل بالغده، شيء اسمه هاشيموتو. عملت ريسيرشات وقريت، كل ما تروح بتقري شغله بتلاقي انه في رجيم اكل معين. بقى في إلها رجيم اكل معين لو سمحتي، قال الملح والسكر وهيك. بس انا حابه لانه انا نسبه لاكلي اللي باكله لازم يكون توب موديل، ما بشوف حالي الا بعرض. لا ان شاء الله بترجعي بتصيري توب موديل. بس بدي اتمنى عليكي بالنسبه للرقم من بعد ما يعني نخلص بتتصلي بزميلتنا سعاد على السنترال. أوكي. هي بتعطيكي كل المعلومات. بس مبدئيا بما نقدر نحدد رانديفو خلها تنصح نعمل معه كمان. يلا أوكي. اهلا فيكي. يا اهلا. هلا اول شغله كرمال الهاشيموتو هيدي مزبوط، هي تباطؤ بالغده الدرقيه، هي بالاساس فيها عم نشوفها هيدي الحاله كتير. والمشكله اذا ما انتبهنا على ريجيمنا هيدول 5 كيلو فيهم يصيروا 10 وال10 20، لانه ريجيم شوي دقيق، لانه ما في رجيم واحد مثل ما قال بفوت عقول ما بتلاقي معلومة مأكدة وبتمشي على الكل، لأنه رجيم ترايل اند ايرور. أكيد بدنا ننتبه على اليود، على الأنواع، قد ايه ملح عم ناكل بنهار، هيدي كلها بتأثر، لأنه معرضين أنه يعبوا مي يلي بيعانوا من هيدي الحالة. نعم. أكثر شيء بيساعدها هو أنه أول شيء بدي أشوف فحص الدم، بدي أشوف قد ايه عم تشتغل الغدة، نقدر نعرف نحدد قد ايه سيئة الحالة. وبدنا نشوف شو الانتوليرانس تبعها، لانه هيدي بتساعدها شو فيها هي تساعد ميتابوليزمها انه يحرق، لانه طالما ما عم تحرق الغده الدرقيه يعني الميتابوليزم واطي جدا صار. مشكلة. اكيد لانه في عنا لما الغده بتشتغل زياده عن زوم، اوقات الغده بتشتغل قليل، هي بحالتها عم تشتغل بطيئه، فهيدا الشيء بيساعدها انه تزيد وزنها اجمالا ما بيكون بس دهون ومي، بهيدي الحاله بتبقى معبايه كمان مي. نعم. سيرين بتقول وقفت من 3 أشهر صار لي قاطعة الخبز، صرت ضعفاني شي 7 كيلو. عظيم، برافو. ايه بس بدي اشوف لأمتين رح تضاين ما تاكل خبز ان شاء الله. تيرا بتقول اكيد بهار اسود مع العقدة الصفراء. جان بيقول الكركم مع البهارات، كان مش العقدة الصفراء. هلا في كتير بيعطين اللوز الاخضر بيقولوا لك. ماذا عن اللوز الاخضر؟ اللوز الاخضر كمان من فئه الدهون، ما يعني مثل جميع اي المكسرات، لوز، جوز، فستق، بندق، شو ما كانوا هول كلهم من فئه الدهون. بدنا ننتبه على كمياتهم. لما بيكون اخضر وانا بقدر اكله للوز مع قشرته هيدي الخضراء، هون بتكون الكميه شوي متساهل فيها وفي اكلها اكثر، بس منهم خضار ومش بقدر اكلهم اجوجو قد ما بدي. سلمى بتقول عم تاخد شاي أخضر إلى فترة عم تشرب كتير وحاسة إنه الميتابوليزم عم بيسرع بالجسم. اوكي. الشاي الاخضر لما منكتره معروف انه بيعلى الاسيد بالمعده، هيدا شيء طبيعي، بيزيد الرفلو، بدها تحس انه ميتابوليزمها اسرع، بس هو بالتالي عم بتضر حالها. وكثره الشاي الاخضر هن من دايوريتك، يعني بتطلع المي والمعادن كلها من الجسم. لاحظوا لما بنشرب شاي او قهوه او حيلا شيء فيه بقلبه كافيين او انواع شاي بكثره، بصير فوت على تواليت اكثر، فانا بكون عم ظاهر المعادن والمي، وهيدا الشيء كمان له خطورته. فبليز نركز على المي مش على الشاي الاخضر اذا بدك كتير أسئلة. سيدي بتسألك شو تريتمون البلوكاج، رقم بيخلص 062. بيسألوك عن البطيخ الأحمر. محمد بيسأل عن التلج. عبد بيسأل عن الشوفان. ساندرا تلج شو له عليها؟ بدنا نحكي، بدنا نوعدهم للأصدقاء المستمعين بلقاء من الله راد، لقاء جديد التنين اللي جاي، ومنجاوب على كل أسئلتكم. شكر كبير لك اختصاصية التغذية ساندرا اسبر. ميرسي لكم لكل عم يسمعونا. شكرا. ميرسي. باي.